ما عليه الله يكثر منها عربات السباحة. ها؟ الله يكثر من شيخنا السباحة. ما يكثر منها بلاطة؟ مصرين لنا حديد يا زلمة. يا حلم. الله عاد صباحين عند الكلب. سرع ورا الباص ورا الباص ما يقفلوا. ايه سرع. كلب يا زلمة افتح الشارع الندى. اسمه ده هنا حلو فيهم. ما صح. ما صح. ها؟ ما صح ما صح تنافذها ما زود انسان زيك كذا. قال لي شنو؟ لا حلو. الله